لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الوصف اللي انت منها انت طارئ العالم الامر. عفوا ربنا يبارك انت من فيك. السماء عفوا انت من بس. السماء احبك وعزك. هو